السلام عليكم. واش راكم صافا؟ اليوم راح مع قرب ايامات العيد راح ندير لكم لي صابلي دوك. على بالي ما كاش اللي ما يعرفهمش، بصح دوكا تنوعت لي غوسيت تاع لي صابلي، تنوعوا اللي بالزيت اللي بالمايزينا انايا راح ندير لكم الوصفه الاصليه تاع لي صابلي، ما فيهم لا زيت لا مايزينا. ما نحبهمش انا هذوك لي صابلي، ما يعجبونيش. ما نحبش الصابلي يكون يدوب في الفم، نحبو يتكسر. هذا هو الاصل تاع الصابلي، يتكسر في الفم ماشي يدوب فوندون شغل البوسوله تمسو. دوك نبداو الوصفه تاعنا. هنايا راني درت 500 غرام تاع سكر غلاس، 500 غرام سكر غلاس، مع تقابلها 500 غرام تاع مارغرين، 500 غرام دو مارغرين. استعملت انا هاد المارغرين فلوريال مليحه. وعندنا تاني لو زيت تاع القارص مع لافاني وقرصه ملح، هادو من بعد نديروهم. والبيض، دوك البيض كي نلمدو المارغرين مع نخدموه مون بوماد، المارغرين مع سكر غلاس، نبداو نديرو البيض. حنا عندي البيض، عندي 8 بيض، عندي 4 كومبلي و4 صفار، نديروهم بالعقل دو فور يا ميزور. هذه هي دوك نخدمو. تحبوا ديروا لي عندها البيتران، تخدم بالبيتران تسهل لها. انا ما حبيتش ندير بالبيتران باش اللي ما عندهمش يشوفوا كيفاش نخدموا لا مارغرين تاعنا مع السكر غلاس. هي نخدموها هكا مليح، ندخلوها هكذا. بعد ما خدمنا لا مارغرين اون بومات، شوفوا نبداو نديرو البيض. هذه هي، نبداو وحده بوحده. نديرو ان فونتي بلس ان جون دوف، هكذا نزيدو ان جون دوف ونبداو نلمو فيه. نبداو نخدمو في الزبده هذه ديالنا هكذا حتى ندخلو كامل البيض لداخل. هاد الاول تجينا شويه صعيبه، بعد اون فوا ندخلو هاد زوج حبات سي بون، تطرى الزبده وتجينا ساهله هكذا. انا شوفوا كيفاش طرات شويه. كنزيدو نديرو البيضه الدوزيام، نزيدو ان جون دوف ثاني، لو بلون دوف هدايا ماشي ما يترمى ما والو، هذا يتكونجلا. تقدروا تكونجلي لو بلون دوف وتستعملوه في اي وقت تحبوا. تحبوا تكونجليوه كومبلي هكذا، تحبوا تكونجليو كل حبه وحدها باش تعرفوا الحسابكم، ماشي مشكل كامل. باغ كونطخ لو جون دوف كي يقعد هذاك لازم نكونسوميوه، ما نقدروا نكونسيرفيوه في الجدار، ما نقدروا نخبوه، هذاك لازم يتكونسوم. بصح لو بلون دوف سي ان كونساي دو شيف، هدايا لو بلون دوف يتكونجلا عادي. انا راني كملت كامل الحبات تاع البيض. هاي ديك كيفاش تولي ليكم بوماد، خدموها هكذايا. سكر غلاس لازم تغربلوه باش ما تبقاوش هذوك لي غرومو، والزبده تاني لازم تخدموها مليح باش ما تبقاش هذيك محبحبه شويه. هنايا دوك نزيدو لافاني والزيت تاع القارص والقرصه تاع الملح، نديروهم دركا. صدقوني هذيك لو زيت تاع القارص يمدوا لهم واحد لا فريشور لاباط تاعنا لي صابلي فريمون هايله. كي تاكلوها تحسوا هذاك الريحه تاع القارص هكذايا. دونك هنا شوفوا لا لوفور، كاين اللي يحب يدير لا لوفور وهي في الاساس بلا لا لوفور، بصح انا هاد لا كونتيتي كامل حندير نص مغرفه تاع لا لوفور. هاي شحال راح ندير، نص مغرفه ماشي بزاف، مغرفه صغيره تاع لاتاي
ماشي بزاف باش شويه يتنفسوا، هذا ما كان. دوكا نبدا نزيد لا فارين. هاد لا كونتيتي نورمالمون تاكل لنا كيلو تاع الفرينه، باسكو لا بات تاع لي صابلي ما تجيش يابسه، تجي طريه شويه. خلوها تريح في الفريجيدار. نلمدوها لو فيلم اليمونتير، نبالوها في الفيلم اليمونتير ونديروها في الفريجيدار تريح واحد نص ساعه با بلوس، وتبداي تخدميها عادي. شوفوا هنا باش نلمو لاباط، رشيت شويه فرينه شويه ابان وتلمي لاباط هكذايا. ما تعجنوهاش، بالكم الغلطه تاع لي صابلي شتو كي يطيب لكم يتكمشوا يتعوجوا يعجنوا لاباط شغل يدلكوها بلا ما يجيبوا خبر، غير تلميها هكا برك ما تندلك لا تتعجن هكذايا. دوك ندير لها بابي الفيلم اليمونتير ونحطها في الفريجيدار تريح شويه. هاني مباريتها في السيلوفان، كبروها مليح ما تخلوش حتى الجهه تاع الباط عريانه، حطوها في الفريجيدار ومن بعد نجو نخدموها. شوفوا لو بلون دوف تاعنا غطيته بالفيلم اليمونتير. دوك الا راح نستعملو انايا نحطو في الفريجيدار برك. راح ندير به une tarte au citron pour la meringue. وانتوما الا ما تستعملوش ديروه في الكونجيلاتور، هذه هي. ديروه دي بورسيون، كل حبه ديروها في ساشي صغير وحدها وديروه في الكونجيلاتور. كل ما تحبوا تستعملوه تخلوه يديكونجلا ويولي لا بروميير ابارونس تاعو. فوالا العجينه تاعنا بعد ما ارتاحت، انا في الحقيقه ما خليتهاش غير نص ساعه باسكو ما كانش عندي الوقت باش نخدمها. باتت في الفريجيدار. شوفوا ما صرالها والو، لاباط صابلي ما تخافوش منها كي تكون مخدومه مليح. هنا دوكا نحلوها ونطبعوا بالطبع اللي حبيتو، هاد لافورم ولا هاد لافورم ولا لافورم كلاسيك تاعهم. دوك نحلها ونطبعها وتشوفوا. هنا ديروا شويه فرينه ما تكتروش باش ما تيبسش لاباط، تبداو تحلوا غير بالعقل. تكونوا خرجتوها شويه من الفريجيدار باسكو تخرج بزاف جامده، خرجوها وقت من الفريجيدار نص ساعه ولا ومن بعد خدموها. هذيك حلوها غير بالعقل. الفرينه ما تكتروش غير شويه شويه باش ما تلصقش. فوالا دوكا كي نحلها نوريكم كيفاش وتحلوها. شوفوا ما تحلوهاش خشينه، تحلوها واحد ميم با 5 مليمتر. دوك كي نحلها نوريكم ليبيسور تاعها. هذه هي فوالا كما راكم تشوفوا راني حليتها. هاي ليك ليبيسور انا راني نديرها ميم با 5 مليمتر باسكو راح نعاودو نلصقوها مع حبه واحده اخرى. ما نحبهمش خشان لي صابلي، واللي تحبهم شويه خشان على هكذا تزيد تخشن لاباط. دوك نكمل كامل لاباط تاعي بهذه الطريقه. تحبوا راح ندير نخلط بين هاد لافورم وهاد لافورم كي نكمل ويطيبوا ونوريكم كيفاش جاو. هنا برك كي تجو باش ديروا هذاك لو ترو في الوسط، انا درتو بهذه على فون تاع لا فلور. كي تحطوهم في السنيوه باش ما تعودش لكمش الحبه ديروا هكا وهي في السنيوه تقبوها، باسكو كي ترفدوها من الطابله للوسمو تتعوج لا فون، باسكو هذه التقبه تخليها فراجيل الحبه. كي تحطوهم في السنيوه ديروا هذاك لو ترو. كي تكملوا تطبعوا كامل لاباط جامي تعجنوها، تلموها برك هكذايا تلموها وتخلوها تريح، خلوها كوتي تريح هكا. من بعد كي نجبدوا اون بات جديده نديروها مع الاخرى باش ما تقعدش هذيك وحدها، باش تكون عندنا اون بات اوموجين. فوالا وشنو ما تدلكو ما تخدموها ما والو، هكا غير تجمعوها بعد بلاطيوها مع الاخرى وحلو عادي. فوالا
صابلي لي صابلي تاوعنا راهم وجدوا. فوالا راني درت شحال من شكل. شوفوا انا نحبهم محمرين هكذايا، ما نحبهمش بيوضه، وشاكان سونغو. هما في الاصل يجوا محمرين، ما يجوش بيوضه. فوالا درت هادوما لا فورم تاعهم الاصليه، هذه هي لا فورم تاعهم. ودرت هاد الصبيعات. دوكا كي نبدا التزيين، كل موديل كيفاش راح نديرو. هنا انا يعني جبت لي موديل كامل اللي درتهم، باسكو كل واحد كيفاش راح نديرو. نفوتو في هاد الصبيعات. سخنت شويه العسيله، تغطسوهم شويه هكذايا، تغطسوهم يتشربوا شويه العسل. العسل لازم يكون سخون هكذا. نقطروهم ومن بعد نديروهم على الكاوكاو. الكاوكاو هنايا مقشر محمص بيان. الكاوكاو السر تاعو هو في التحماص، لازمش تخلوه بيض، باسكو البنه تاعو كي يتحمص على بها نحبوه كي ناكلو به نشربو به لاتاي يجينا بنين، باسكو محمص. حنايا نحبوه بيض كيما اللوز ويقوم، ولازم يجينا بنين. لا لازم يتحمص الكاوكاو باش يجي بنين هكذا كيما كتشوفوا. ميم بور لا فارس اللي يحبوا يديروا لا فارس بالكاوكاو لازم تحمصوه بيان دوغي. وإلا حبيتو ترجعوه لوز ايبا نو، ما يوليش لوز. كاوكاو واللوز لوز. كيما اللوز كون نحبوا نرجعوه جوز تاني. كيفاش نديروا له صافي؟ الكاوكاو نخدموا به على انه كاوكاو، اللي ما يحبوش ما يخدمش به كاريمون ويخدم باللوز. بون هذه لي سيجار كيفاش درناهم. والوريده هذه نديروا الحاجه الاولى نديروا لها سكر غلاس. هكذايا. ومن بعد نديروا لهذه، نديروا لهنا غير في الوسط، نديروا المعجون هكذا ونديروا هكذا. فوالا نحطوها لهنا. هذه تاني نديروا لها شويه سكر غلاس. لي صابلي اوردينير اللي كيما مالفين نديروهم كلاسيك. نزيدو نديروا لها شويه معجون هذا، ونحطو المعجون. هنايا غليتو غليه باش يعقد شويه، هنا مازال ما بردليش مليح. نتوما خلوه يبرد باش يجي عاقد ويتلصق لكم مليح الحبه تاع الصابلي. فوالا. اي بور لو كور لصقوه بالمعجون هكذا. نشدو البانسو تاعنا هكذا ونديروا له المعجون كامل هكذا من الجوانب كامل، ونديروا له نغطسوه في لي كاكاوات هكذايا. هكذا يجي بنين. دوك هذا تزيين كل واحد كيفاش يحب يدير. فوالا هكذايا انا كملناها. نحطوها لهنا. نزيدوا الموديل هدايا كيف نديروا المعجون هكذا. نديروا هكا. اللي يحب، انا حبيت ندير لها هذه لي بوردور هكذايا بلي نغطسها في الكاوكاو. تحبوا ديروا الكاوكاو، تحبوا ديروا نوع كوكو. تاني يخرج شباب في لي صابلي. انا نحب الكو تاع لي كاكاوات هادو بيان غريي. فوالا هكذا.
هادو هما لي صابلي ديالنا. تحبوا ديروا بالشوكولا ولا ان بو دو سكر غلاس. دوك ندير لهم شويه سكر غلاس غير من الفوق هنايا. فوالا غير ابان. هذه هي، هاي الكلاسيات تاعنا. هادوما 5 موديل تاع لي صابلي. ان شاء الله يعجبكم، وصحه فطوركم وصحه عيدكم. سلام.